احسب وقررت ما ابقى بوهامي. باكر شكل للنبي وحسين في كل وقت ينذبح قدامي. الله. جرحي وسقيته دمع، جرح خضر دين وصار شحلاته غصن ومخضر بكل كتر طف كربلاء حسين، والجرح خضر بعد خضر جرح يبتسم وقباله سهم بعين وحروف ما تنقرا والمشرعة مسودة تدور على الجفين. الله الله، احسنت، جزاك الله خير. يا سيدي الجميل رسول الخفاج. حيا الله رسول. اقول عجب عجب والكون ظل ما توانع لنا سنين جاروا. ما توانع. عجب والكون ظل ما توانع لنا سلبين جاروا. ما توانع هل تسأل عليهم ما توانع يحدبي الشمر لبنان الأمية. الله. زينب زينب والكفل زينب لغز علقة لحد اليوم ما قدروا يحلونه. زينب شايله العباس والعباس زينب شالها وخلاها بعيونه. الله الله. زينب والكفل زينب لغز علقة لحد اليوم ما قدروا يحلونه. زينب شايله العباس والعباس زينب شالها وخلاها بعيونه. زينب صارت الزهراء والزهراء سر زينب صفت بالخدر مدفونة. زينب مثلت كرار والكرار علمها الحكي والحرب وفنونه. زينب من خذاها الحادي وي حسين، تدري حسين من يوصل يذبحونه. وزينب تدري راح تروح صوب الشام، وزينب تدري بالسجاد يحدونه. وزينب تدري يوم 11 ماكر رجال بس هي واطفال ونسب هالكونه. يا هالقال شافوا زينب العدوان شكلك ليش ما قدروا يوصفونه. ويا هالقال نسبية من شكل الشام صحح هالكلام وعيد مضمونه. ما شافوك عند اثبات لليردون شمس كنت اللي عاين تنعم عيونه. وما نسبية لن ما نسبية تروح تحكي بزودها والقوم مرهون. زينب صح مرة ومعاطفة واحساس، لكن عباس يوم الحرب يلقونه. حيدر علماها تقول له حلت راس، اذا كرار هي شلون يدنونه. بتخيرت نساء العالمين شلون تقبل بالرواية تقول مهيونه. هي تقول الله اخذ هالقربان الك وبكل هدوء وهي ممنونه. يهزها انسان كافر تعتقد معقول؟ لا والله بسهولة تريد اصدق بالتكتبونه. ما معقولة زينب تنكشف للغير واهل البيت كانوا ظلها يخفونه. معقولة تخالف شوره والسجاد وتخلي اعداء شوفتها يهضمونه. زينب من دنت لحسين ويا حسين تحكي بصوت ما قدروا يسمعونه. وصاها الحسين وتسمع الحوراء يقول هالقوم خويا يريد يمحونه. تقول له الدور دوري خويا مش مرتاح لا خليهم قسم طفك يرسمونه. انا زينب اخيتك وانت تعرف زين بت من خلى عدوانه يمدحونه. وصيت ووصيتك خويا والعباس صار الدرع لي ليوصل شلونه. زينب من دخلت الشام اهل الشام شافوا بيك هيبة رب يعبدونه. طلسم مشيتك كل خطوة فوق القاع مثل حيدر تحديت اللي يفسرونه. اكيد كيدك لمن قلتيها كان الكون يحذف كل كلامك كنت تمحونه كنت تكتبونه. وقلتيها سعيك باقي جبرائيل ما تمحينا نبقى وانت تقرونه. يدونون الكلام كنت بي تحكين ظنهم كان بدع اللي يدونونه. ولكن حكيك القرآن والقرآن ربك حافظه وظنهم يحرفونه. قسم بالكعبة والجنة وجه نار ماكو بليلة العاشرة وجه نار. الله. قسم بالكعبة والجنة وجه نار ماكو بليلة العاشرة وجه نام صوب أرض الغري دارت وجه نم المصايب زينب بذيك المسية. الله. احسنت، جزاك الله خير، جزاك الله خير، جزاك الله خير.